مثال محكوميه gouvernance داخل احنا قلناه فما مشكلة فما الحوكمه، قلناها c'est un problème de gouvernance، وفما زاد خط سياسي اللي ماهوش واضح. واحنا كما قلت لك احنا دخلنا للسياسة لتغيير حتى معناها معنى السياسه، معناها الوضوح، la crédibilité et en même temps البراغماتيه السياسيه.